السلام عليكم ومرحبا بكم. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحه جيده، ويلقاكم هذا الفيديو وانتم على خير ان شاء الله. قبل ما نجوز ونشوفوا الوصفه تاعنا، نصلوا ونسلموا على خاتم الانبياء والرسل محمد صلى الله عليه وسلم. الوصفه تاع اليوم سهله بزاف ونديروها يعني كما يقول لك في وقفه. هي وصفه تاع رز اقتصاديه وسهله، سهله التحضير، ما فيهاش مكونات بزاف وتجي بنينه يعني في الاخير تجي بنينه بزاف. بسم الله، نروحوا المقادير وطريقه التحضير. هنا في مقله ولا طنجره كيما هكا، يعني هذوك اللي نخدموا فيهم ما بين الطنجره والمقله. انا هذيك نطيب فيها الرز. عندي كميه تاع صدر الدجاج، نقطعها هكا مربعات، نقليها في الزيت مليح. هنا راني دايره كميه تاع زيت مليحه. كي يتقلى هذاك الدجاج عندي حبه تاع بصل مقطعتها هكا، حبه تاع بصل تكون كبيره شويه، مقطعتها هكا يعني كيما كنت تشوفوا رقيقه. نقليها مع هذاك الدجاج، نخليها تتقلى مليح البصله، يعني نخلي البصله تتقلى مليح. ومن بعد نضيف هنا زوج فصوص تاع ثوم، زوج فصوص ولا ثلاثه، صاديبو على حسب الحجم تاع الفص تاع الثوم. الروز يحب الثوم شويه بزياده، هكذا نقلي هذاك الثوم مع البصل ومع الدجاج. ومن بعد هنا نضيف الفلفله. عندي زوج قرون تاع فلفله قطعتهم هكا مربعات. شوفوا بالنسبه للفلفله، انا عندي غير هذه الفلفله الخضراء، ولكن نتوما الا عندكم فلفله الوان، يعني الا كان عندكم الاحمر ولا عندكم هذيك الصفراء، ديروا شويه شويه من الالوان، يعني كي تكون هكا في الطبق تعطيلو بها للطبق تاعنا. نضيف كذلك هنا عندي حبه تاع طوماطيش، حبه تاع طوماطيش قطعتها مربعات صغار. نقلي كلش مع بعض ومن بعد نملح. هنا كميه تاع الملح على حسب لا كونتيتي، كل وحده دير الكميه. ومن بعد ندير التوابل اللي هما فلفل كحل، كركم وشويه زنجبيل. الزنجبيل ما تكثروش بزاف. نقلي كامل المكون مع بعض ونخلي هذوكم يتشربوا هذوك التوابل. ومن بعد نضيف هنايا، شوفوا انا عندي الطوماطيش هذه اللي خدمناها خادمتها يعني في فصل الصيف ودسيتها في الكونجيلاتور. هذه تاع الكوبلي، تجبدوا كوبلي ولا زوج. شوفوا نحطها مباشره يعني فوق التقليه تاعنا، وتغطوا عليها يعني بالخفه، تسيبوها يعني دي كونجلات، ولا ديروا مغرف تاع طوماطيش مصبره. انا دائما نحاول يعني ما نديرش طوماطيش مصبره، ندير هذه الطوماطيش خدمتها على هذا الشيء. ومن بعد كي تذوب لي هذيك الطوماطيش شتوني ضفت كميه نتاع الجلبانه. الجلبانه هنايا واحد الكاس تاع جلبانه. استعملت الجلبانه يعني هنا البازلاء المجمده. ومن بعد نضيف هنا الرز. الرز هنا بعد ما غسل، دائما كما نقول لكم الرز غسلوه مليح وخلوه في الماء نتاعو. كي تجو تستعملوه صفوه ومن بعد استعملوه. بعد ما صفيت الرز هنا ضفتو على هذوك الدجاج والخضر، قليته شويه مع هذوك الخضر هكذا حتى نشوفوا شويه بدا يتشرب كامل هذوك التوابل مع الخضر. نمرق. هنا ماذا بكم تمرقوا بالماء سخون. هنا التمراق تاع الرز دائما انا نغرق هذاك الرز، يعني نغطيه تمام بالماء. ومن بعد تضيفوا يعني هنايا تضيفوا واحد 5 سنتيم فوق الرز هكذا، وما تغطوش الرز تاعكم حتى يبدا يغلي. شوفوا هنايا بدا يغلي، شوفوا هذوك الحبات تاع الرز بداو يطلعوا. هذاك الوقت نعطيه تحريكه كيما هكا ونزيد نقص النار. شوفوا النار هنايا كنت دايره نار متوسطه كي كنت نقلي في الخضر. ومن بعد كي نجي رايحه نغطي نزيد نقص النار، كي شغل راكم تطيبوا فيه في الفور نزيد نقص النار ونغطي عليه ونخليه. ما توشوهش كامل مده 10 دقائق ولا ربع ساعه. شوفوا ليه يعني تصيبوه طاب، تصيبوه كيما شفتوا هذوك داير واحد الثقوب هكا. يعني كي يبدا يغلي، كي ينشف الرز يبداو هذوك البلاصه وين يغلي يبداو كي شغل كي الثقوب. تشوفوا الرز تاعكم تصيبوه طاب. اصلا يعني كانت عندنا كل حاجه طيبه غير الرز هذاك بقى يطيب كذا برك. وهذا هو يعني الرز تاعكم طب، يعني قدموه بهذه الطريقه عادي، يعني ديروه في الصحن وتزيدوا له شويه معدنوس. صدقوني هذه الوصفه نتاع الرز تجي من اروع ما يكون، تجي بنينه بزاف. بليس يعني
سهلة سهلة، يعني ديريها في الوقفة. هذه هي الوصفة تاع اليوم، ان شاء الله تكون نالت اعجابكم ونالت رضاكم وتجربوها. وما تنساونيش يعني ديروا لي جيم للفيديو واشتركوا في القناة هكذا باه القناة تاعنا تكبر. والى الملتقى في وصفة واحدة اخرى ان شاء الله. مع السلامة.